يا صباح الفل عليكم، يا صباح الخيرات، صباحكم كله خير يا رب. بصي بقى، بصي بقى، انا مش عارفه انت مستنيه ايه لحد دلوقتي ما عملتيش الطحينه. بجد والله العظيم جبتها لك في خطوه واحده بس، بمنتهى اليسر، بمنتهى المصداقيه. بصي يا ست الكل، هتعملي احلى طحينه من حلاوتها. ابني دخل عمل بيها حلاوه طحينيه، والناس اللي بتسالني على طريقتها انا معرفهاش والله، مش عايزين يقولوا لي. انت بتعمل ايه؟ انت بتعمل ايه؟ الطحينه دي مش بتاعتنا. ها؟ ما تهزريش. انت اشتغلت بيها؟ اوعي تقولي مش بتاعتنا. ها؟ اوعي تقولي لا، ده انا عملت بيها حلاوه. انت بتهزر ما صح؟ تهزريش، ده انا مصورها لك كمان. ماشي يا عم محمد، شكرا. سيب الطحينه بقى. هي مش بتاعتنا ولا ايه؟ لا مش بتاعتنا، شحتنا. بتاعت مين؟ ما تهزريش. خلاص اقول لك خلص. على حاجه، كوبايه. يا صباح الفل، يا صباح العسل، يسعد صباحكم بكل خير يا رب. انا عايزه افهم، انت لحد النهارده ما جربتيهاش ليه؟ خايفه من ايه؟ بتقولي لي فيها مشاكل كتير يا حنون. تعالي هحللك كل المشاكل النهارده. احنا بنعمل ايه؟ هنعمل حاجه غاليه جدا باقل التكاليف. يلا بينا. الناس اللي بتحب تاخد المقادير سكرين شوت: كوبايه سوداني، كوبايه سمسم محمص، كوبايه سمسم ني، معلقتين دي، كوبايه زيت. ادي السوداني عشان هو ني، فنزلت بيه احمره شويه على النار. اول ما بان ان هو لونه بيتغير على نار هاديه، نزلت بكوبايه السمسم الابيض. قلب يا باشا. السمسم سمع صوته بيطقطق، بس النار هاديه ومش هيلون. نزلت بالسمسم اللي متحمر. انا عايزه الحاجات دي كلها سخنه، وادي معلقتين الدقيق اللي هيحافظولي على لون الطحينه ما يغمقش. الحاجات دي عايزاها سخنة، مش ملونة، سخنة مش محمصة، سخنة. سخنت كويس قوي في الطاسة. نبدأ نجيب الخلاط بتاعنا، وهي خطوة واحدة فقط لا غير. السر هنا زي ما قالت لي سارة اللي كانت معايا في كورس الشيف محمود، ان انا اضرب الزيت لوحده الاول لحد ما لونه يبيض تما تما تما. اهو لونه بقى ابيض، وعلى فكرة ده زيت تموين عادي جدا. اهدي سرعة الخلاط وهو شغال كده، ابدأ انزل بتلت المقدار اللي انا عاملاه ده. اهو واطحن يا باشا، وما استخسرش فيه الطحن. حنونة لازم نطحن في الكبة الاول. انا اشتغلت قدامك بالشفشة اهو، والله العظيم مديني نتيجة تحفة. اهو اهم حاجة وانت بتشتري السمسم من العطار، تشتري السمسم يكون ريحته حلوة، السوداني يكون ريحته حلوة. الخليط شغال اهو. نزلت ببقيه الحاجات كده. الخلاط شغال، خلي بالكم، بس مهديه السرعه. اعلي بقى السرعه لان هو بقى سايل. خلاص يا باشا، خد وقته، خد حوالي 5 دقايق ضرب. شايفه الطحينه نازله من الشفشه عامله ازاي؟ والله ما حد عملها بالجمال ده قبل كده، في خطوه واحده بس، كله في شفشه الخلاط. والمره دي جبتلك سر انها ما تفصلش. والتحدي كبير، التحدي كبير يا جدعان، والله العظيم. كمية طحينة رهيبة والفلوس قليلة. كمية مطلعة معايا المقادير دي كيلو الا ربع طحينة. يا جدعان اشتغلوا بقى، اشتغلوا. شايفة ادي بخط وسخنة. انا هستناها لما تبرد خالص خالص خالص، لازم تبرد منك على الاخر. شايفين الطحينة لما بردت قوامها بقى تقيل وجميل ازاي؟ اهي. طيب بعد ما بردت هفضيها في برطمان واحطها في التلاجة بتاعتي، وان شاء الله بوعدكم انها ما تفصلش منكم، وانها ناعمة ناعمة جدا، ولا صفيت ولا طحنت بمطحنة، كله في شفشق الخلاط. في النهاية عملت لك كيلو الا ربع طحينة على الميزان، ما كلفناهوش. شوفي انت بقى، احسبي الكلفة بقى انت حرة. دي في البيت، والزيت زيت التموين. يا دوب هتشتري كوبايتين سمسم وكوباية سوداني، ودول عاملين حوالي 150 جنيه تخفيض، لان الكيلو عدى ال 200 جنيه. والله العظيم الكيلو عدى ال 200 جنيه. ومش بقول اسعار من عندي عشان الناس بتقول لي ايه ما تقوليش اسعار انا اللي لما بقول اسعار التجار بتغلي. انتوا شايفين العبد لله الغلبان لما بيقول اسعار التجار ماشيه بورصه حنون للطحينه مثلا. يعني مش فاهمه انا والله. ما هو ده السعر اللي انا لسه شاريه بيه من السوبر ماركت. يعني انا لما بيبقاش عندي طحينه وابعت اجيب العبوه مكتوب عليها من بره نص كيلو، بس الصافي 230. تمام؟ ال 230 دول ب 50 جنيه. ايا يكون الماركه بقى، مش هقول اسمها عشان محدش يقول لي بتعملي اعلان. فيعني الربع كيلو اللي اقل من ربع كيلو بال 50 جنيه. طب
ما تقومي تجدعني تشطري واعمليها. وديني حلت لك زي ما ساره قالت لي مش هتفصل، وهحطها في التلاجة وكل يوم اصورها لكم صوره اوريكم فصلت ولا لا. اوكي؟ ويا ست يا ست قدري انها فصلت. معلقه يا باشا، بطلي كسل، معلقه يا باشا وقلبي البرطمان. هو انت بتجيبيها من بره مش بتلقيها فاصله، بس فاصله بسيطه، ما هو زيت وحاجات تقيله، السمسم تقيل فبيفصل. اوكي؟ يلا قومي اتنشطي وجربي. وشكرا شكرا شكرا من كل قلبي. بيعملوها كده حلوه مظبوطه كده. شكرا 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 من كل قلبي لمحبتكم، والله العظيم بتقابلوني، وخصوصا لما بيبقى معايا الشيف بتخلوني طايره في السما، باخد برستيج عليه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.